عمر الدنيا ما نصفتني، الدنيا عماله تمطح فيا يمين وشمال. انت عارفه بيقولوا الدنيا دي عامله زي بلاص المش، تفتح النفس لكن كلها دود. ده انت باين عليك تعبتي قوي يا بنت يا تميمه في حياتك. قولي اتمرمط. امال ابوكي وامك فين؟ شوفي يا ستي، انا عشت حياتي كلها واتجوزت راجل طلع عيني وعين اللي جابوني، وفي الاخر اكتشفت ان انا بنت حرام. او النبي طلعت بنت حرام، لا اعرف لي اصل ولا فصل. ما تاخديش في بالك، انا طول عمري كده عايشه في غم وهم. انت عارفه العيال اللي بتشم الكلة انا عامله زيهم، ان عشت يوم كده من غير هم ما اعرفش اعيش. طب قولي لي ايه اللي حصل بالظبط اما الزفت جابر حطك في القبر؟ بعد الشر عليكي كده يا شيخه نونا، انت عارفه يعني الواحد لما يتقفل عليه باب قبر يبقى مش فاضل له حاجه كده غير ان هو بس الملائكه تحاسبه. يا لهوي يا لهوي على اللي جرالي واللي حصل لي. حسيت ان مفيش حاجه تستاهل، وان انا مضيعه عمري كله بعافر عشان اخلص من جابر، ورايحه يمين وشمال عشان ادور على امي وابويا. بس لما نزلت تحت القبر وبقيت لوحدي افتكرت كل كلمه كان بيقولها الشيخ زياد في خطبه الجمعه. عرفت يعني ايه في القبر محدش هينفعك، لا امك ولا ابوكي ولا اخوكي. تعرفي يا ست نونا، اول ما اتقفل عليا باب القبر الدنيا اتسدت في وشي. اول مره اشوف كومه عظم، البني ادم شويه عظم ولا يسوى اي حاجه. بني ادم اللي عامل فيها فرعون متجبر ومتكبر، عايز ياخد حقه وحق غيره، بيدوس على الناس ويذلهم، وهو شوية عظم لو أمه وأبوه شافوه حتى مش هيعرفوه. اتعلمت كتير قوي، الواحد في الدنيا دي مش محتاج غير اللقمة والهدمة، والزيادة على كده يبقى طمع. وعلى رأي المثل، الدنيا مع مين؟ مع العمي والمكسحين. بس الدنيا ما تحبش يديها وشه تدوس عليه، الدنيا تحب اللي يعافر ويدوحر فيها. يعافر؟ ومين عافر مع الدنيا ما بلعتوش في بطنها؟ هتخليكي فوق، محدش يقدر يدوس لك على طرف، هتخليكي قوية، مفيش واحد زي جابر الواطي يقدر يعمل لك حاجة. هو أنت عايزة مني إيه بالظبط؟ الناس اللي جولك في الزار وشافوا اللي بختها مال والشياطين مبهدلينها مش هينسوكي أبدا. خلاص هم صدقوا ان الجنية حبيتك وان الغيب بقى في جعبتك. ايه بس الغيب ما يعلموش غير ربنا. مديحة مش هتسكت، هتقول لكل الناس اللي يسألوها على اللي شافته، ازاي بتي في القبر يوم بليلة وازاي خرجتي. خلاص انت بقيتي مبروكة والناس هتجيلك من كل مكان، واحنا شطارتنا بقى نستغل ده. على رأي المثل، الاعور في بلاد العمي كحيل العين. اعور يا بنت؟ انت قمر، ده انت بدر بنور، ده انت طاقه خير ونور واتفتحت لنا. يعني الدنيا اتفتحت لي؟ اه، بس انت قولي لها هاتي اللي عندك وهي هتديكي اكتر ما انت عاوزه، بس تسمعي كلامي. وماله، مش يمكن اتنصف؟ اهلا. المحروس بعتك بعد ما ولا ايه؟ ابويا فين؟ عايزاه. ابوك يا اختي متلقح جوه من ساعتها، من القهر والغم اللي جبتهوله. جبتيله العار يا بيت، خليتي الحاره كلها كلت وشه. أنا محتاجة أتكلم معاك. عارفة يا ليلى، أنت كان عندك حق في كل الكلام اللي قلتيه. أنا مش أب. لأ، هو يعني إيه أب؟ إن أنا أتجوز وأخلف وخلاص، ولا في حاجات تانية أهم من كده؟ تصدقي أنا من ساعة الكلام اللي قلتهولي ده وأنا عينيا ما دقتش النوم. إيه؟ أنا عملتلك إيه عشان أستاهلك؟ علمتك؟ لأ،
جهزتك زي اي بنت؟ لا، خدتك في حضني وحجيت عليكي برضو؟ لا. عملت ايه هنا عشان استاهل حبك؟ عملت ايه؟ لا، انا ما استاهلش حبك يا ليلى. النبي ما تقول كده يابا، ما تقولش كده. حقك عليا، هو انا اصلي كنت مخنوقه شويه وما كنتش عارفه بقول ايه. حقك عليا. هو فين؟ انت مش قلت ان هو جاي عشان يقابلني؟ هو فين؟ انا عايز اقابله، عايز اقابله عشان اقول انك انت جدع وبميت راجل. في ايه؟ في ايه يا ليلى؟ لا، انا حاسس ان في حاجه. في ايه يا بنتي؟ قوليلي. مات يا بابا، مات. لا اله الا الله، متاخر قوي. الله، الحمد لله. باين الدنيا مش عايزاني ابقى بني ادمه وحد يحبني ويطبطب عليا زي الناس. هو مات يا بت ولا رماكي؟ ما تردي يا هانم. اسمعي يا نبيله، مالكيش دعوه بيا ولا ببنتي. امشي اطلع بره. اطلع ايه ايه ايه؟ طب ايه رايك بقى يا حبيبي ان انت اللي هتطلع بره انت وبيتك؟ الشقه دي بتاعتي يا عنيا. اتلمي يا نبيله، انا هم الدنيا كله فوق دماغي ونفسي الاقي بني ادم اطلع في غلي. بقول لك ايه يا اختي، انا ما بحبش اللي زيك بالذات يقعد في بيتي. البيت ده طاهر جامع، والنجاسه عمرها ما دخلته ابدا. نجاسه؟ هي وصلت للنجاسه يا نبيله؟ طالما كده بقى بعد اذنك يابا. طب تعالي بقى. يا بنتي عامل النجاسه اللي على حالك. يا بنتي انت غلطتي فيا. شقتي وباسمي وانا بقى اللي انت طالع يا نبيلة. انت بتطلعني يا متولي؟ ايوه، وغوري من هنا يا صرمة يا بنت الصرمة. انا صرمة وبنت صرمة يا متولي؟ طب وديني النبي، ما انا سايبة حقي وحواريك انت وبيتك، ومش عايزاك لا انت ولا هي. تقعدوا هنا يا عالم يا واطية. اعلى ما في خلك اركبيه وارمحي يا روح امك. غوري. يا متولي، يا شمال، يا خمارجي، يا لهوي! اتفرجوا يا ناس، الراجل الناقص طلقني ونظر بنته اللي ماشي على حل شعرها. ماشي يا متولي، وديني النبي، ما انا سايبه حقي.